حليم. حلومي. عبير. شو حياتي؟ حلومي. عبير. في صوت. حبيب، هيدا. عبورة. حبيب. لا. مين؟ لا. لا. مين؟ حبيب، حبيب جوزي. جوزك، جوزك. حليم. استاذ، لا. لا لا لا، بس عم تخونيني؟ لا، ما صار، ما، لا، ما صار. شو شو عم تحدثي انت بنت على تختي؟ عم تحدثي انت على تختي، على تختي. شو شو انت شو شو انا شو ما صار معي؟ حبيب، حبيب، حبيبي انت روق شوي. ولا كلمة، ولا ما عم بقدر اسال. هذا انا عم بحلم ولا مزبوط؟ انا هذا على تختي؟ ما تفهم غلط. كل شيء في بيتنا سدح مدح، ما عم تخونيني الا على تختي. ما اريح. لا لا لا، في طاولة السفرة، في الصالون، في اوضة الاولاد، في اوضة الضيوف، كلها ما عليت لك الا على تختي. Sorry حياتي، sorry. انا على تختي، على تختي. لا. انا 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 ما عم بفهم. على تختي. يا الله، يا الله. لو على الارض ازبط، قلت لك على الارض. ما خلص حليم، يا الله، هلا شو بدي اعمل؟ زعل هلا. انا عرفت شو بدي اعمل، انا عرفت شو بدي اعمل، انا عرفت شو بدي اعمل. شو شو؟ انا عرفت. انت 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 لا. مش هاي الشنطة؟ انا رح اقول لك. لحظة لحظة، انا على تختي. لا. لا. شو اسمك؟ شو اسمك؟ اسمه حليم. لا، مش شو. وين ثيابه؟ وين ثيابه؟ وين ثيابه؟ هون ثيابه؟ هون ثيابه؟ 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 جهزت لك اياهم حياتي. جهزتي لي اياهم؟ حبيبي انا رايح على بيت اهلي. إيه؟ لا حبيبي، بس يكون معك خبر رايح على بيت اهلي. حبيب، حبيب، انا رايح على بيت. لا تبعتي وراي. لا لا خلص بختك، شو بدك فيها؟ شو كيف بدي اتركه؟ خلص فكرت بدي اعمل زعلان. خلص رجع انت وياه. تعال. لا لا، انت قصتكم ما بتنحل غير بالعنف. انت وقح ويا اوعى. لا.